الا عندك شي compte d'épargne في فرنسا سير خويه عافاك. الا عندك شي compte d'épargne فيه الفلوس سير خويه. شفتي ماكرون اشنو قال لهم في الخطاب ديال البارح؟ شفتي على عينيك روينه نايضه نايضه الحرب. قال لك اسيدي ال financement ديال militaires من les comptes d'épargne ديال الناس. كانوا قالوا غير صحاب الجنسية بوحدهم، زعما les Français ماشي المهاجرين. اما قال لك les Français راه ما غاديينش يكفاوهم فلوسهم، غادي يشوفوا المهاجرين هما اللي كيخزنوا الفلوس بزاف. les Français قال لك ما عندهمش فلوس d'épargne بزاف، المهاجرين اللي كيخزنوا الفلوس بزاف d'épargne. علاش؟ باش يديوها معاهم لبلادهم ويديروا des investissements في بلادهم وفرنسا تحتضر. قال لك اسيدي ضروري رد البال، partager الفيديو عافاك. الا عندك شي بركة الفلوس محطوطة في شي compte d'épargne في فرنسا عافاك، لا سير حيدها، ما تخسر والو، حيدها حطها عندك في الدار حتى تلقى حل من بعد. المهم هو تحيدها وتحطها عندك في الدار، ما تبقاش تما. كون متاكد ان ما كاينش دخان بدون عافية، ما كاينش دخان بلا عافية. حنا عارفين هذه القضية. الا كنتي متبع الاخبار ومتبع شنو واقع في العالم راك غادي تعرف ان راه الفلوس vraiment راه غيتكاو على الناس على فلوسهم. ما كنتيش متبع الاخبار وداك الشيء يقول خونا كيخربق هذا مالو صايم، هذا جا كيطلق علينا الصيام ديالو. بارطاجيو الفيديو عافاكم مع الخوت باش كلشي يستافد. الله يعاونكم.